Tellement créatif et beau. Ah, merci, là, Réa, c'est magique. Merci. Ah, c'est magnifique. Merci beaucoup. قص قطو سايس ما عشتوا سايس كمان سايس اسمع راح حتى قاعدة اللي هي بي بي اكس باش نقصوا بيدي كل واحد يتعدى ياخذ قد ما يطلع يدرس بلاستو هاي ثواني ولا نسرق البيت او كيف معلش راوية بس راوية اطلع حال راوية